قلت لك ما اعرفهم، ما اعرفهم. انا مستغرب انت ليش تنكر؟ بشنو راح يفيدك الانكار؟ صدقني ما اعرفهم. انت ميت ميت وراح تنعدم. سوي لك شغله زينة بحياتك، فيد بلدك. افيد بلدي؟ قصدك افيدكم الكم؟ احنا واجبنا نحمي البلد، ما عندنا اي مصالح شخصية. تحمونا؟ هاي بدال ما تحمون شبابنا تفكرون بينا. يعني يصير اذا اكو واحد من الشباب لو الولد يشتغلون بالشوارع يشوفون اشكال انواع العذاب وانتم تغمضون عيونكم علينا. هذا مو شغلنا. مو شغلكم، صح، مو شغلكم. احنا اخر شيء تفكرون بينا. وينكم من زوج ام نواف اللي خد بكراج حويدر؟